दस्तार फजीलत का मंजर सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह नूरान रिदाए है सर पर सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। एक धूम फरिश्तों में है मची देते हैं मुबारकबाद सभी। और हज़रात अब इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख़त्म बुखारी का सिलसिला शुरू होने वाला है। मैं उन आलिमात से गुजारिश करता हूँ जिनकी तकमील होनी है कि ख़त्म बुखारी का सिलसिला शुरू फरमाएँ। उसकी समाअत फरमाएंगे काबिल सद एहतराम मुक़र्रिर ज़ीशान हज़रत मौलाना खुर्शीद अनवर साहब दामद बरकातुहू उस्ताद हदीस जामिया अरबिया इहया उल उलूम मुबारकपुर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व स्वहबिहि अजमईन अम्मा बअदु फ़इन्न अस्दक़ल हदीस किताबुल्लाह व अहसनल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व खैरल उमूरि अवाज़िमुहा व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअतुन व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फ़िन्नार। क़राना हाज़ल किताब अला फ़ज़ीलति शेख़ उस्ताद मुख्तार हसन नौमानी मुहम्मदाबादी हफ़िज़हुल्लाह अन शेख़ अजल अमीर मिल्लत मुफ्ती अबुल क़ासिम नौमानी हफ़िज़हुल्लाह व अकरमहु फ़िद्दारैन अन शेख़ सैयद फ़ख़रुद्दीन अहमद मुरादाबादी अन शेख़ हिंद महमूद हसन देवबंदी अन शेख़ हुज्जतुल इस्लाम क़ासिम उलूम वल खैरात मोहम्मद क़ासिम नानोतवी अन शेख़ आरिफ बिल्लाह शाह अब्दुल गनी मुजद्दिद देहलवी अन शेख़ इमाम शाह मोहम्मद इस्हाक़ देहलवी अन शेख़ इस्लाम शाह अब्दुल अज़ीज़ देहलवी अन अबी शेख़ मुस्नद हिंद शाह वलीउल्लाह अहमद बिन अब्दुल रहीम देहलवी قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا الشيخ إبراهيم الكردي المدني قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن علي بن عبد القدوس أبو النوائب الشنابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن حمزة الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال قرأت عن الشيخ الحافظ أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن محمد أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ حسين بن مبارك الزبيدي عن الشيخ عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد مظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد بن السرقسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفرابري عن مؤلف الكتاب أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردسبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا ورفعنا بعلوم هذه الشيوخ أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال باب قول الله تعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن الأعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومي ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن وشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن أمارة بن الكعكاء عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال قال
النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أحمد بن أشهاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا ورفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.